هذه النظارة تعطيك واقع، وهذه النظارة تعطيك واقع آخر مختلف، وكلا الواقعين غير موجودين في الواقع. نعم، ففي الحقيقة والواقع أصبح لدينا اليوم بفعل التقنية نوعين من الواقع غير الواقعي، واقع معزز وواقع افتراضي. رويدك لا تنزعج من هذه الكلمات، فإنك على أغلب الظن ستبدأ بالتعامل معها في القريب العاجل إن لم تكن بالفعل قد بدأت في التعامل مع هذين الواقعين. وللتبسيط وللتمثيل دعني أخذك معي في جولة سريعة إلى هذين الواقعين وإلى أحد المعارض المستقبلية لرائدة التقنية العالمية انتل، والتي زرتها مؤخرا في الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك رأيت نماذج كثيرة لهذين الواقعين. الجميع يتبارى لخلق هذا النوع من الواقع الافتراضي أو الواقع المعزز. الواقع الافتراضي هو الفيرتشوال والواقع المعزز هو الأوجمنتد. ما الفرق بين هذه النظارة وهذه النظارة؟ نعم، هذه كبيرة وهذه أكبر، لكن ليس هذا هو الفرق المهم. النظارة الأولى الأكبر هذه تعزلك عن الواقع الحالي تماما وتأخذك إلى واقع افتراضي جديد تشاهد فيه عالم مختلف وتعيش هذا العالم بالصورة والصوت وتتفاعل معه وتنسى واقعك وعالمك الحقيقي الحالي، لأنك انتقلت كلية إلى الواقع أو إلى العالم الافتراضي. هذه هي النظارة الأولى وهذا هو الواقع الأول، الواقع الافتراضي. النظارة الثانية وهي كبيرة ولكنها أقل حجما من الأولى، فهي نظارة الواقع المعزز، تعزز لك واقعك الذي تراه أنت بالفعل، ولكنها لا تعزلك عنه، أي تضيف لك طبقة من المعلومات والصور والرسومات على ما تراه بالفعل أمامك بعينك فتعززه وتحسنه، ويمكنك كذلك أن تتفاعل معه، لكنها لا تعزلك عن واقعك مثل ما تفعله النظارة الأولى، نظارة الواقع الافتراضي. النظارة هي مجرد مثال لكلا الواقعين أو للأدوات بالأحرى التي تنقلك إلى هذا الواقع غير الواقعي. خذ مثالا آخر على الواقع الافتراضي. افتراضي يعني فيرتشوال. منصات وكبسولات ألعاب الفيديو سواء التي نراها في الملاهي أو التي نراها في المنازل، والتي تدخل إليها وتعيش بداخلها وتتفاعل معها بشكل كلي. ليس فقط الألعاب، فيسبوك مثلا اشترت مؤخرا شركة متخصصة في صناعة الواقع الافتراضي، والله أعلم ماذا سيصنعون به وبنا، لكن لك أن تتخيل على سبيل المثال وأنت تجلس وتتحدث وتتسامر وتلعب مع عدد من أفراد عائلتك وأصحابك في أي مكان موجودين بالعالم، وكأنك بالفعل تعيش معهم، وإذا ما انقطع اتصالك بهم بقصد أو بدون قصد تعود إلى واقعك الواقعي. دعنا نأخذ مثال على الواقع المعزز الأوجمنتد. إذن الواقع الافتراضي هو الفيرتشوال، الواقع المعزز هو الأوجمنتد رياليتي. هذه اللعبة التي جذبتنا في معرض انتل المستقبلي ذاك. من ناحية الواقع فهذا التراب الذي نلمسه بأيدينا هو تراب واقعي، لكن تلك الرسومات هي رسومات افتراضية خيالية، وهذا هو الواقع المعزز، مزج بين الخيال والواقع لدرجة تبقيك في الخيال ولا تفصلك عن الواقع. مثال آخر، هذه المرآة الذكية لتجربة الملابس. أنت واقعي ولكن الملابس التي أمامك هذه خيالية، تجرب الملابس دون أن تلمسها بالفعل. الواقع المعزز موجود كذلك في جوالك الذكي، بالفعل أنت تجربه من يوم للآخر عندما تعطيك الكاميرا على سبيل المثال معلومات إضافية لما تراه أمامك، ويمكنك أن تتفاعل معه بشكل أو بآخر في كما نرى أمامنا في مثل هذا النموذج من نماذج متاجر الأثاث على سبيل المثال، ولكنك أنت مستمر في مشاهدة واقعك الحالي أو جزء منه. هذا إذن هو الواقع المعزز Augmented Reality، ويرمز له بحرفين AR ستراها كثيرا. أما الواقع الافتراضي فيرمز له بالحرفين VR Virtual Reality، وستراهما كثيرا في هذه الأيام وفي المستقبل القريب بإذن الله. باختصار كلاهما الواقع الافتراضي والواقع المعزز يأخذانك إلى عالم آخر، إما بشكل كلي مثل ما هو الحال في الافتراضي أو بشكل جزئي مثل ما هو الحال في الواقع المعزز.
هذه حصة اليوم في مدرسة حياة تك. فكيف ستطبقها في حياتك؟ هل أنت طبيب مثلا يمكنك أن تغير الكثير في عالم الطب عبر هذا الواقع المعزز أو الافتراضي؟ هل أنت معلم؟ يا لها من فرص هائلة للتعليم بكل أركانه عبر الواقع المعزز والواقع الافتراضي. هل أنت من المهندسين، التجار، الرحالة، السياسيين؟ هل أنت فنان، رياضي، عالم، داعية؟ ستزور هذه التقنية مجالك وميدانك وفنك، فكن سباقا عند استقبالها وكن إيجابيا في تبنيها، ولا حد هنا للأفكار ولا حد هنا للثمار. هذا يا كرام هو الواقع الجديد الذي يجب أن نرضى به وأن نستعد له: الواقع الافتراضي Virtual Reality VR، والواقع المعزز Augmented Reality AR. فليرينا كل منا كيف يستعد له. أضف حياة إلى حياة.